يا شباب يا عالم، هذول هني. تبينوا بينوا. شايفين يا عالم؟ هذول هن اللي عم ينادوا باسم الحرية والديمقراطية. هذول هن يا عالم، يا مسلمين، يا عرب. الأمن عم يسب المواطن. شايفين؟ حامي. شايفين يا عالم؟ حاميها حراميها. شوفوا شوفوا اللي حاطط. شايف، شفته شفته شفته. شوفوا شبيحة ماهر الكلب. يا شباب هذول، هذا هو بشار الكلب، هاي هذا جماعة بشار الكلب. هذا رجل دموي ما بيعرف الا الدماء، وان شاء الله الشعب السوري رح ينال الحرية غصبا عنه. شوفوا رجله رجله، ليك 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 اللي معه القناصة، ليك حاطط شريطة خضراء معلم حاله ابن الحرام.